ما أسباب ظهور عروق اليد الخضراء وما طرق علاجها؟ يقال من أسباب ظهور عروق اليد الخضراء هو انحدار الشخص من سلالات مختلفة، لكن هذه مقولات خاطئة، فالأسباب علمية ويمكن التعرف عليها من خلال هذا الفيديو. العروق هو اسم شائع بين الناس، لكن مسماه العلمي هو الأوعية الدموية. في بعض الأحيان تبرز الأوعية الدموية في اليدين بشكل مبالغ به، ويطلق عليها مسمى العروق الخضراء في اليد. يتساءل الكثيرون عن أسباب هذه العروق وعن كيفية علاجها، وهذا ما سنتعرف عليه فيما يأتي. أما عن أسباب ظهور عروق اليد الخضراء، فظهور وبروز عروق اليد الخضراء هو حالة طبية لها العديد من الأسباب، ومنها الآتي: التقدم بالعمر. السبب الرئيس لظهور عروق اليد الخضراء هو التقدم بالعمر، ويعود السبب أن الجلد يفقد مرونته ويصبح أرق من ذي قبل، حيث أنه كلما قل سمك الجلد ظهرت العروق بشكل أكثر. ممارسة التمارين الرياضية. من أحد أسباب ظهور عروق اليد الخضراء ممارسة الرياضة، فقد لا يكون الأمر منطقيا لكنه حقيقي، حيث أن النشاط الرياضي والتمارين الرياضية تؤدي إلى ارتفاع دقات القلب، مما يؤدي إلى زيادة ضغط الدم على الأوردة، مما يؤدي إلى دفع الأوردة الدموية إلى سطح الجلد. في حال توقفت عن ممارسة الرياضة تعود العروق إلى ما كانت عليه، لكن الأشخاص الممارسين للرياضة على نحو روتيني ويومي قد يؤدي ذلك إلى أن تبقى العروق على الدوام على هذا الشكل. الجو الحار. سبب آخر لظهور العروق الخضراء على اليدين هو العيش في مناطق ذات جو حار، حيث أن لدرجات الحرارة العالية تأثير كبير على الأوردة الدموية. قد يلاحظ زيادة حجم عروق اليد الخضراء مهما كان العمر، والسبب في ذلك أن درجات الحرارة العالية تعيق حركة الصمامات الموجودة في الأوردة، مما يؤدي إلى زيادة حجم الأوردة. الإصابة بالدوالي. من أسباب ظهور عروق اليد الخضراء الإصابة بالدوالي، وهي حالة يكون فيها الدم الموجود بالأوردة غير قادر على التدفق إلى الخلف لضعف الصمام الموجود بالوريد. في العادة تبرز الدوالي في منطقة انحناء الساق أكثر من وجوده في اليد، لكن في بعض الحالات القليلة تظهر على شكل عروق خضراء على سطح اليد. التعرض لالتهاب الأوردة. إن الإصابة بعدوى أو مرض مناعي ذاتي يسبب للأوردة التهابا، فمن المحتمل للوريد أن يتورم ويصبح حجمه أكبر، وأن يظهر على منطقة اليد بشكل عروق خضراء. أسباب ظهور عروق اليد الخضراء الأخرى. لم تنتهي أسباب ظهور عروق اليد الخضراء، بل هناك العديد من الأسباب المحتملة، ومنها الآتي: نسبة الدهون في منطقة اليد قليلة جدا، عوامل جينية، التخثر السطحي للوريد، تخثر الأوردة العميق، النحافة الشديدة. أما بالنسبة لعلاج عروق اليد الخضراء، إن أسباب ظهور عروق اليد الخضراء أصبحت معروفة، لكن يبقى معرفة كيفية علاجها، فكثير من الأشخاص لا يرغب بتواجدها على سطح يديه. يعتمد علاج عروق اليد الخضراء على الحالة، عندما يقوم الطبيب بالتشخيص المناسب ليبدأ بعدها العلاج بأحد الطرق الآتية: العلاج بالتصليب. العلاج بالتصليب هو علاج يقوم مبدأ عمله بحقن محلول خاص في الأوردة البارزة المستهدفة للعلاج، مما يتسبب في تقليل بروزها وتظهر نتائجها بعد عدة أسابيع. الجدير بذكره أن المعالجة بالتصلب قد تحتاج أكثر من جلسة لتلقي الحقن. العلاج بالاجتتات بالليزر. الاجتتات بالليزر تعد الطريقة المثلى للأوردة الصغيرة البارزة، وفي هذا النوع يستعمل الطبيب المختص موجات الراديو والموجات الضوئية المتضخمة لتقليل حجم وإغلاق الأوردة. العلاج بعملية جراحية. تتم العملية الجراحية لإزالة الأوردة المستهدفة عن طريق شقوق صغيرة، وتتضمن هذه الطريقة التخدير الموضعي. العلاج بتجريد الأوردة. يقوم الطبيب في هذا النوع من العلاجات على ربط الوريد الذي يغذي الوريد المستهدف عبر عمل شق صغير وربط الوريد المغذي للوريد المستهدف وإزالته. كما يمكن الابتعاد عن بعض أسباب ظهور عروق اليد الخضراء،
مثل الابتعاد عن المناطق الحارة والتقليل من ممارسة التمارين الرياضية.